انك ما اذاعك مالك شغل في سواء وقتك. حاضرين. مشاهدينا متابعينا الاعزاء، اذا شاهدنا طماعه تهانينا لغانم بن فارس في الفن المزروعي مع فوز طماعه واحتلالها ذلك الفوز في شوط المحليات ضمن الجوله الثانيه. هكذا شوطنا السادس من تعداد اشواط صباحي هذا اليوم، وشوط الحول المهجنات الاصايل. تنطلق هذه الاسماء باحثة عن الفوز والانتصار في سباقنا الثامن ضمن شارة اتحاد سباق الهجن على ارضية ميدان الظفر. نشاهد هذه التحديات، نتابع وياكم ما الذي يدور في هذا الشوط. من تحتل المركز الاول شودة في المقدمة لسيد محمد بن سيف بن مايد المزروعي، هي اللي خذت مقدمة الشوط وانتصرت بالمركز الاول حتى هذه اللحظات. المركز الثاني اصبح من نصيب الشاهينية لسيد محمد بن سلطان بن محمد بن حمدان المنصوري، يقدم الشاهينية ابو حمدان في هذا اللقاء الجميل. المركز الثالث اصبح من نصيب الحقة، يقدمها محمد بن سيف بن مايد المزروعي، يقدم الحقة ويقدم شودة في هذا التحدي، يقدم اسمين من خلال التحديات في شوط الدلال المهجنات. المركز الرابع وصلت مشاهدينا الاعزاء هنا بنت براق، ويتقدم سعيد بن مرزوق العامري، يقدم بنت براق في المركز الرابع. والخامسة منصورة لسيد حمد بن كلفوت من قرش المزروعي، يتقدم مع منصورة هنا بتقدم ممتاز على المركز الخامس. يا سلام، هذا هو ندانا بالمراكز الخمسة الأوائل. وبهذا الشوط مع الخمسة الشعارات المشاركة المنطلقة في سادس أشواطنا وشوط الحول المهجنات الأصايل. يا سلام يا سلام، أعود إلى الانطلاق، أعود مع شعار بن مايد ما شاء الله بأداء ممتاز وجميل مع شودة، ولكن غير شودة أيضا تلاحق شودة أنها الشاهينية. تنطلق أيضا بشعار محمد بن سلطان بن محمد بن حمدان المنصوري، ولكنها شودة على المركز الأول بهذا الاسم الجميل، بهذا الاسم الحساس الرنان في هذا العالم الساحر، والكل يعرف شودة. وهكذا شودة هنا تنطلق بأرضية هذا الميدان على ميدان الظفر ومع شعار بن مايد. إذا شودة لسيد محمد بن سيف بن مايد المزروعي، هي اللي تحتل المركز الأول وتسيطر سيطرة تامة في معالم وتحديات هذا الشعار الممتاز والمتميز بإنجازاته وصولاته على المركز الأول. المركز الثاني الشاهينية لسيد محمد بن سلطان بن محمد بن حمدان المنصوري. انتقل مباشرة إلى المركز الثالث، وربما هنالك حصل تغيير على المركز الثالث،
واختطاف في ثالث المراكز والقدوم المتميز في هذه اللحظات، ويبدو أنها منصورة، يبدو أنها منصورة من غيرت على المركز الثالث الآن. انطلقت إذا منصورة لسيد حمد بن كلبوت بن قرش المزروعي في هذه اللحظات. والمركز الرابع، المركز الرابع الحقه لسيد محمد بن سيف بن مايد المزروعي، والخامسة بنت براك لسعيد بن سعيد بن مرزوق العامري. أعود إلى مقدمة الشوط، أعود مع المركز الأول وأتابع بعد ما أكملت النداء بثاني ندانا على التوالي لهذه الأسماء التي تمركزت في المراكز ومحور الأبطال. نعود إلى المقدمة ونتابع شودة، نتابع شودة من تحتل المركز الأول، شودة على الصدارة، شودة في مقدمة هذا الشوط. والمركز الثاني هنا تأتينا الشاهلية، ولكن شودة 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 لا زالت مسيطرة، شودة على المركز الأول، شودة المصممة بهذا الانطلاق، مصممة على الناموس، مصممة على الفوز، مصممة بأن تبعث السلام من أرضية ميدان ظفرة إلى عاصمة أيضا الوثبة، عاصمة الميادين الوثبة. هنالك يبون السلام، والعاصمة الحبيبة أبو ظبي. الله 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 يا بن مايد يتقدم بشعاره، يتقدم على ظهر شودة بالمركز الأول. ومن لديه منافسة فلينافس شودة، ومن لديه مبارزة فليبارز شودة. إنها سترحل بالسلام، إنها سترحل بالفوز. ما شاء الله يا بن مايد، ما شاء الله على هذا الأداء. هنا مع شودة اللي تحتل المركز الأول لسيد محمد بن سيف بن مايد المزروعي. المركز الثاني أصبح من نصيب الشاهلية، وخطيرة هذه. أضع دائرة حمراء تحت اسم الشاهلية لسيد محمد بن سلطان بن محمد بن حمدان المنصوري. وهذا عبارة عن ترشيح يا أبو حمدان، وهذا عبارة عن ترشيح مع وجود الشاهنية على المركز الثاني الآن، وهي تنطلق بجوار شودة. المركز الثالث وصلت منصورة، انطلقت منصورة في المركز الثالث سيد حمد بن كلبوت بن قرش المزروعي. بدأت تقلص الفارق وتقترب من الأسماء المتصدرة لهذا الشوط من خلال وجود شودة والشاهنية على المركزين الأوليين. انطلقت منصورة. المركز الرابع وصلت مشاهدين الأعزاء الحقة، يقدم الحقة للسيد محمد بن سيف بن مايد المزروعي، يقدم اسمين، يقدم الحقة ويقدم شودة في هذا الشوط. هل يا ترى ينجح بهذا التكتيك وبهذا الانطلاق؟ وتابع هنالك سعيد بن مرزوق العامري مع المركز الخامس، يقدم بنت براق. نعود إلى الصدارة، خلاص اشتد النزاع، اشتد النزاع مع الكيلو والميتين، واشتد الصراع ما بين شودة وما بين الشاهلية ومنصورة. ووصول منصورة في هذا الموقع يدل على قوة المنافسة مع شعار بوسعيد، مع شعار بوسعيد، قوة المنافسة، حلوة المبارزة يا اخواني، حلوة المنافسة مع الكيل المتر الاخير. الله يا شودة، ويا سلامي على منصورة وتميز الشاهينية. الثلاث المراكز الاوائل فيها النزاع وفيها الصراع، ولكن اشوف منصورة وشودة، منصورة وشودة، منصورة لسيد حمد بن كلبوت بن قرش المزروعي، وشودة لسيد محمد بن سيف بن مايد المزروعي من الجانب الاخر من اقصى اليمين. الله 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 الله, الله. يا سلام، شوفوا تابعوا هذا التحدي، تابعوا هذا الانطلاق، وتابعوا الروح الرياضية اللي تقدمها منصورة. ما شاء الله ما شاء الله يا ابو سعيد على اداء منصورة، وهذا العرض الجميل. سعيد بن حمد بن كلبوت المزروعي ياتي بمنصورة على المركز الاول، الخاطفة الانتصار، منصورة المنتصرة، منصورة يا بن مايد، يا بن مايد، بن مايد مع شودة في المركز الثاني لمحمد بن سيف بن مايد المزروعي مع المركز الثاني. ولكن منصورة بن كلبوت، منصورة بن كلبوت، منصورة بو سعيد. الله الله الله
الصدارة على المركز الأول منصورة. سلام يا أبو سعيد، سلام يا أبو سعيد، سلام لسيد حمد بن كلفوت بن قرش المزروعي على فوز منصورة بالمركز الأول. واسعد الله صباحك، شكرا يا أبو سعيد، وسلامي عليكم يا بن كلفوت على هذا الفوز والانتصار. شكرا يا أبو سعيد. المركز الثاني شودة لمحمد بن سيف المايد المزروعي، وقدمت عرض جميل ويشكر عليه أيضا بالمايد مع وجود شودة في المركز الثاني. المركز الثالث الشاهينية محمد بن سلطان بن محمد بن حمدان المنصوري. والمركز الرابع هنالك الحقا لمحمد بن سيف بن مايد المزروعي. والخامسة أيضا بنت براك لسعيد بن سعيد بن مرزوق العامري. التوقيت الزمني 9 دقائق و47 و7 أجزاء من الثانية هو توقيت